هنا الخوت، ça va؟ كلشي بخير؟ لاباس عليكم؟ جبت لكم ثلاثة الخدع clash squad الحماق بحال ديما. اللي عليك خلي متابعه، like الى عجبك هذا المحتوى باش يوصلك ديما الجديد. نخليك مع الشرح. اول حاجة كتحتاج الشخصية اللي زادو جديدة اللي كتخليك تندافع لقدام. كتطلع فوق هاد البلاصة وكتطلق الشخصيه، كيطلعوك direct هنا. هنا كيبغي يطلع بنادم بزاف، ما كيعرفش الطريقه. هنا تقدر دي بنادم. هاد الخدعه راه نفعتني بزاف. نخليكم مع المكان الثاني، هو هاد البلاصة factory. كتجي لهنا، كتطلع فوق هاد البلاصه. فاش كتطلع فوق هاد البلاصة وجهك كيبقى يشوف في الحيط. فاش كيشوف في الحيط كتطلق الشخصيه، صافي كتمشي لك direct تما. ديك الساعة راه يمكن لك تبقى دوز تما وما يشوفكش، وتضرب بنادم ما يشوفكش، وتضرب عاوتاني من اتجاه الاخر وما يشوفكش. هاد الخدعه راه نفعتني بزاف. المكان الثالث هو هاد البلاصه. كتحط الثلج في هاد البلاصة باش الثلج يتلاقى لك مع الحيط، يعني الثلج يكون مع سطح ديال هاد الدار. فانا غطلع فيها، غتحط الثلج تما، ثلاثة ثلجات، صافي غتمشي direct. ديك ساعتين غتطلع فوق هنا، غتحتاج الشخصية عاوتاني، الشخصية وغادي تطلع فوق الثلج تاعها، تقرب وديك الساعتين تطلق الشخصية وشوف. انا راه squad.